بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلمنا في الدرس الماضي عن مثلث التعريض، وقلنا أن مثلث التعريض يعتمد على مثلث التعريض هو حساسية ضوء وفتحة عدسة وسرعة غالق، آيسو وابرتشر وشتر سبيد. وقلنا أنه هذه الثلاثة أشياء هي اللي توجد لنا الإضاءة. وتكلمنا عن الآيسو بأن الآيسو العالي يعطينا نويز في الصورة بقدر ما يعطينا إضاءة عالية، وأنه أفضل خيار للآيسو هو 100 أو 200. طبعا عدا في بعض الكاميرات البسيطة اللي هي الآيسو فيها متطور. طيب اليوم راح نتكلم عن فتحة العدسة. فتحة العدسة هي الإف نمبر، مثل ما يرمز لها بالإف نمبر. الأرقام الكبيرة لو جينا مثلا هني نلقى أنه عندي فتحة العدسة 22 يعني فتحة العدسة ضيقة. لو نزلنا إلى الأرقام الصغيرة راح تكون عندي فتحة العدسة واسعة. إذن فتحة عدسة واسعة وفتحة عدسة ضيقة. واسعة هي الأرقام الصغيرة، وضيقة هي الأرقام الكبيرة. طيب بخصوص فتحة العدسة، شو تختص في فتحة العدسة؟ فتحة العدسة تختص في أشياء. لو مثلا التقطت الصورة الأولى، أنا حاليا عندي صورة لو قربت من الصورة هذه بفتحة عدسة 22 يعني فتحة عدسة ضيقة، راح ألاقي أنه عندي تفاصيل قوية وعزل بسيط. طيب لو جيت مثلا على فتحة العدسة ونزلت إلى 4، يعني معناها حاليا أني شو سويت؟ أني أنا وسعت فتحة العدسة. حاليا أصور بفتحة عدسة واسعة. لو التقطت الصورة ونين نقارن ما بين الصورتين، هني فتحة العدسة عندي كم قلنا؟ 4.0، يعني فتحة عدسة شو؟ واسعة. ألقى أنه في عندي عزل. العزل اللي هو أن الخلفية البرتقال الخلفية غير واضحة عندي، على عكس الصورة الأولى. إذن هذه الصور. طيب إني مرة ثانية نعتذر، إني مرة ثانية للصورة، ألف على الصورة الأولى، ألاحظ أنه 22 العزل عندي قليل والحدة عندي شو؟ عالية. 4 الحدة عندي قليلة والعزل عندي عالي. إذن فتحة العدسة الواسعة تكون بالأرقام الصغيرة، وفتحة العدسة الضيقة تكون بالأرقام الكبيرة. أو بشكل آخر، تضييق فتحة العدسة هو برفع الإف نمبر، برفع الأرقام. كل ما رفعت الرقم كل ما ضاقت فتحة العدسة، كل ما صغرت الرقم كل ما اتسعت عندي فتحة العدسة. فتحة العدسة أتمنى من الكل أن يحفظ هذا القانون، وهي قاعدة أساسية في التصوير. فتحة العدسة الضيقة تعطيني إضاءة أقل، وتعطيني عزل أقل، وتعطيني حدة أكثر. الحدة الأكثر اللي هي التفاصيل. بخصوص فتحة العدسة الواسعة تعطيني إضاءة أكثر، وتعطيني عزل أكثر، وتعطيني تفاصيل أقل. دائما لما نصغر فتحة العدسة، مثلا حاليا لو صورت الصورة أنا وبانت عندي الصورة، لما أريد مثلا تفاصيل
قلنا نرفع إلى 22، عندي أعلى نسبة 22. لما أصور الإضاءة عندي تختلف. ليش؟ لأنه مقدار الضوء قل. دائما مثل ما قلنا، وهذه مراجعة للدرس السابق، قلنا أنه في عندي هني قياس الضوء، أرجع أسيطر عليها عن طريق سرعة الغالق. فدائما لما أحتاج إلى سرعة غالق معينة وفتحة عدسة معينة، يجب علي أن أوزن بين شو؟ بين سرعة الغالق وفتحة العدسة. الدرس سهل. نرجع مرة ثانية للقانون. أتمنى من الجميع أن يكتب. فتحة العدسة كل ما صغر الرقم كل ما اتسعت فتحة العدسة، وكل ما ارتفع الرقم كلما ضاقت فتحة العدسة. فتحة العدسة الواسعة تعطيني 1 إضاءة أكثر، 2 عزل أكثر، 3 حدة أقل. فتحة العدسة الضيقة تعطيني 1 إضاءة أقل، 2 عزل أقل، 3 حدة أقل. هذا بخصوص فتحة العدسة. وإليكم الأمثلة. أتمنى أني أكون أفدتكم في الشرح. الأسبوع القادم إن شاء الله راح نتكلم عن سرعة الغالق وأهم إمكانيات سرعة الغالق. أي سؤال أو أي استفسار نرحب به، وأي نقد كذلك نرحب به في فريق عدسة الإمارات. إلى الأسبوع القادم، دمتم بخير.